أصعب شي بهالحياة هو انتظار عدوك. أعصابك بدها تكون فولاذ. إذا بتفقد صبرك للحظة واحدة وبتتحرك بكير، يا إما بتلاقي حالك بين إيدين ممرضة بالإسعاف، أو بين إيدين المغسل عم يحضروك من شان يصلوا عليك. بدك تركز بكل حواسك على جية عدوك. ما بدك تحكي شي، وما بدك تتحرك أبداً.